يسعد لي صباحكم ومساكم مستمعينا الكرام ومشاهدينا الكرام وين ما كنتوا تتابعون برنامجنا وبرنامجكم راديو رومانو. حلقة جديدة ومقابلة جديدة واستثنائية مع ضيف عزيز علينا كرومانيستا، وكذلك ضيف شامل من خلال مسيرة إعلامية، وكذلك كيوتيوبر يعتبر واحد من أشمل اليوتيوبرز الموجودين على الساحة العربية، اللي نفتخر اليوم في استقباله في هذه الحلقة، الأستاذ بدر صالح. أهلا وسهلا بك أستاذ بدر في هذه الحلقة، نورتنا وشكرا لك على تلبية هذه الدعوة. أهلا وسهلا فيكم. أول شيء شكرا للاستضافة الصراحة، أشكر الأستاذ جون، أستاذ سيف، أستاذ أحمد المخرج إذا قاعد يسمعنا على الاستضافة الجميلة هذه، وأنا جدا سعيد أن أنا موجود معكم هنا. شكرا لك. أكيد إحنا يعني سعادتنا أكيد ما توصف بأنك قبلت هذه الدعوة، وإن شاء الله تكون حلقة مميزة نستعرض فيها مسيرتك كذلك كإعلامي وأيضا كيوتيوبر ومقتحم حديثا لمجال الألعاب والجيمينج والبثوث المباشرة. أيضا راح نتطرق لجانب روما في حياة بدر صالح. خلوني أيضا أرحب بزميلي في هذه الحلقة وفي كل حلقة سيف العبيدي. أهلا وسهلا فيك يا سيف. أهلا وسهلا بك يا جون وكل مشاهدينا الكرام، وتحية خاصة وكبيرة لضيفنا الكريم. شرفنا بتواجدك معنا أستاذ بدر. يا أهلا وسهلا فيك. مشاهدينا، قبل ما نبلش بحلقتنا وبمحاورنا الكثيرة، خلوني بس أذكركم بضرورة اللايك والكومنت. أيضا شيروا الحلقة حتى توصل لكل أحبابكم الرومانيستا في كل مكان وعشاق بدر صالح في كل مكان. وأيضا تقدرون تنورونا من خلال الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى توصل لكم كل الحلقات أول بأول. راديو رومانو مستمر معاكم، وإن شاء الله الحلقات المقبلة تكون على قدر الطموحات، ويستمر صوت الرومانيستا الأول هو واحد من أبرز المحطات والمنصات الخاصة بنادي روما وبكل عشاقه في كل مكان. خليني أتوجه مباشرة لسيف العبيدي. سيف، عندك المايك وأبحر مع ضيفنا في الفقرة الأولى الخاصة بشخصية بدر صالح بكل تفاصيلها. تفضل سيف. أول شيء أحب أوجه تحية للأستاذ بدر صالح على قبول الدعوة في هذا البرنامج. أستاذ بدر، نقول عندنا في العراق وهل يخفى القمر. طبعا ما يخفى بدر صالح على الجمهور العربي، الأستاذ الكبير مع حفظ المقام والألقاب، بس حابين بصورة عامة نتعرف على بدر صالح الإنسان وليس الإعلامي. كبدر صالح من الناحية الشخصية حابب إنه يتعرف عليها جمهور راديو رومان. أوكي، عمري 38 سنة. إن شاء الله طول عمرك. أعزب بين قوسين مطلق، اللي هي أكثر من 2014 طلقت، فأنا ما حسبتها. وما عندي أولاد، ساكن في جدة. أنا في فترة كنت ساكن ما بين دبي وجدة، ولكن الآن استقريت في جدة. وأعشق روما، أعشق كرة القدم بشكل عام، وأعشق ألعاب الفيديو. بعمل بثوث أحياناً فترة بس هذه كل اللي أعشق. البحر، إذا المعلومة دي يمكن يعني مهتم فيها، أحب أروح البحر، مع إني ما أعرف أسبح، بس يعني أروح البحر على الفاضي الظاهر. بس أحب البحر جدا. ما أحب أسكن في مدينة ما يكون فيها بحر، هذه مستحيل تصير يوم يعني. زي ما تلاحظ دبي جدة لازم تكون مدينة ساحلية. بس شيء جميل جدا. اليوم أنا راح أكون معك بالفقرة الشخصية أستاذ بدر، بعيدا عن كرة القدم يعني بصورة عامة. فحابب بالبداية أسألك عن تجربتك كيوتيوبر وتجربتك كإعلامي، وما مدى الاختلاف بين التجربتين، يعني الإعلامي بعيدا عن اليوتيوبر في الوقت الراهن. أقرب شيء إلى قلب بدر صالح، بدر الإعلامي أم بدر اليوتيوبر؟ اليوتيوب إلى قلبي، اليوتيوب إلى جيبي الإعلامي طبعا، بس القلب اليوتيوب صراحة. اليوتيوب لأن هي بدايتي،
وفيها تفاصيل جدا كثيره اليوتيوب تخليني احبها اكثر من اي مكان ثاني. التعليقات الايجابيه، انا لي احترام خاص جدا في اليوتيوب، كوني من اوائل الناس اللي بداوا في اليوتيوب. اعرف اليوتيوب مره كويس، فهي منطقه راحتي. سهل جدا ان انا مثلا اكتب محتوى خاص باليوتيوب، الكل يسالني اذا محتاج اي استشاره فيها. فحس اني انا مطلوب، مهم، محبوب. اكيد اليوتيوب شيء رائع طبعا. انت اكثر من محبوب للجمهور العربي في كل الله يخليك. المجالات اللي انت فيها، سواء كنت يوتيوبر او كنت كاعلامي او حتى في مجال السيت كوم اللي انت كنت عندك الكثير من اعمال السيت كوم العربيه والعالميه. وشفناك ايضا في واحده من حلقات مسلسل شفت الليل، اتذكر في نعم 2012 كنت ضيف شرف فيها. صح. فحابب تكلمني عن هذه التجربه، تجربه التمثيل، وهل هذه التجربه ستتكرر في القريب العاجل؟ نتمنى نشوفك مرة ثانية يعني بأعمال فنية أيضا. هل تتكرر؟ خلينا نبدا. اول شيء اتكلم عن التجربه اللي فاتت. نعم. تمنيت انها تكون افضل. تمنيت اني انا قدرت اسوي شخصيه غير شخصيه بدر، مع انه اتوقع انه كان المنتجين او القائمين على شفت الليل كانوا يبغوا شخصيه بدر صالح اكثر، لانه يعني هو اللي كان وقتها منتشر ويبغوا هذا شخصيه بدر صالح موجود. بس انا كنت تمنيت اني انا اسوي شخصيه مختلفه، تمنيت اني اقدر اسوي شخصيات مختلفه. فانا فعلا اتمنى اني انا اعرف امثل، لان انا اعشق اتفرج على تمثيل حلو. الصراحه لما اشوف فيلم ولا اشوف مسلسل والاقي تمثيل حلو، اكثر شيء يشدني اكثر من اي حاجه ثانيه، اكثر من تصوير جميل ولا موسيقى تصويريه حلوه او قصه حلوه. فتمنيت ان يكون تمثيله افضل، ولكن انا ماني حاسس ان انا ممثل كويس. هذا مجرد احساس، لسه ما قد جربت نفسي. لان في تجربه اخرى اسمها مسلسل اسمه دون، كانت تجربه افضل شويه عن شفت الليل. ما كان كوميديه، ولكن طبعا لازم يكون دوري كوميدي هناك. انا اضفت الطابع الكوميدي غصب، حتى ولو كان المسلسل ميال الى الاكشن والدراما اكثر من الكوميديا، ولكن انا يعني لازم. والمخرج مخرج المسلسل حق دون ما كان عنده مشكله ابدا ان انا اضيف الكوميديا في المسلسل، لانه كان مبسوط معايا شويه. ولكن هل انا ممثل كويس؟ ما اقدر اقول. هذه ثاني تجربه. ما أقدر. انا لسه ما كملت التجربه لين النهايه عشان اكتشف حقيقه موهبتي، او هل انا عندي موهبه ولا ما عندي. هل عندي شويه موهبه اصقلها تصير احسن، ولا ما في امل؟ هذه لسه ما اعرف الاجابه، هذه لسه ما اعرفها. يبغى لي كمان تجربه ثالثه لسه انا قاعد افكر فيها. حيكون فيلم حتكون شخصيه، حتكون دور جانبي ثانوي، بطوله، ما اعرف لسه. ما اخذت الخطوه الجريئه هذه، لان حتكون خطوه جدا جريئه لانها مفصليه، لان حاعرف وقتها حكمل في هذا المشوار ولا اقعد في اليوتيوب احسن لي. فاهم؟ واضحه. الان استاذ بدر، انت عندك برنامج بدر اليوتيوبي، ما شاء الله برنامج اكثر من رائع. ومؤخرا دخلت في مجال الجيمنج والبثوث المباشره، بعيدا كل البعد عن مجال الاعلام. حدثني عن هذه التجربه الجديده. تجربه البثوث ولا الجيمنج، هي ما اعرف كيف اتبنت الفكره. انا كنت بشوف الناس بيسووها وحسيت ان الموضوع مو لي، لفارق العمر ما بين الناس اللي بتفرج عليهم ومعجب فيهم في تويتش مثلا، لاني انا ببث في منصه تويتش. وعمري حاسس ان انا اكبر في العمر كثير، يعني الفارق بنتكلم اكثر من 10 سنوات واحيانا اكثر من 15 سنه. فحسيت انه يمكن متوسط اعمار البثاث، سموه بثاث على فكره، دوبي عرفت الكلمه من كم يوم عرفتها، او الستريمر، اصغر بكثير من اللي المفروض اكون فيه. فترددت، ولكن انا يعني من فتره جدا كبيره، انا من يوم اعرف نفسي وانا احب العاب الفيديو مره كثير، حتى لدرجه ان انا في فتره طويله مره في حياتي كنت اشتغل في محلات العاب فيديو لحبي لهذا الصناعه، صناعه العاب الفيديو الترفيهيه. ومن بعدها انتقلت الى كموظف، وقعدت فتره قصيره جدا موظف، بعدين صرت مشهور عن طريق اليوتيوب. وبس ما تركت العاب الفيديو، يعني اذا كنت مشغول اتركها. طبعا فتره ام بي سي مثلا مره كانت صعب علي ان انا امسك حتى يد او جويستيك، لكن
بقيه الايام انا ما عمري تركتها، بس هذه كانت هوايه لنفسي، بلعب لحالي انا ويمكن شويه من اصدقائي. فقرر يوم من الايام لعبت مع احد البثاثين وقال لي ليه ما تسوي بث، سهل الموضوع. فحسيت استثقلتها اول ما قالها، بس لكن تعرف زنان هو زن في مخي مره كثير، وغرس البذره، والبذره هذه كل ما لها اصبحت شجره. فقررت ان انا ابث مع الوقت طبعا، وجربت اول تجربه. واول تجربه لي قررت قرار وقتها ان انا ما يكون احتراف مو احتراف في اللعب، احتراف ان انا اخذ هذا المشوار بشكل زي مثلا انه عمل او شغل او شيء اكسب منه فلوس او اكسب منه المال، لانه ما ابغى احول هذه الهوايه اللي انا حبيتها كل حياتي الى شيء لاي شيء يوصل مرحله الاحتراف او مرحله انك تكسب منه فلوس تستثقله. اي شيء يتحول الى شغل تستثقله خلاص، حتى لو شيء انت مره تحبه او تعشقه. فانا ما كنت ابغاها توصل لهذاك المكان، فما قررت ان انا ما انشر البثوث حقتي، يعني احيانا على استحياء، ولكن خلاص يعني انت تعرفني كيوتيوبر، اللي يبغى يكتشفني بالصدفه في تويتش ما هي مشكله، تعال هتعدي. دائما كل الناس كل يوم في البث يجيني واحد اللي هو انت يا صالح والله غريبه انت تبث ايش كيف كذا، ليه ما قلت لي انا من اول؟ ما ابغى اقول. اذا انت في تويتش، اذا انت تحب العاب الفيديو وتحب تتفرج على الناس وتحب بدر صالح، الثلاثه الشروط هذه حتحصلني. اذا ما حصلتني اليوم حتحصلني بكره، حتحصلني في طريقك. فبالتالي انا مخليها في خانه الهوايه، مو حتى الهوايه، المكافاه. من كثر ما انا مبسوط فيها وجدا سعيد فيها، حاططها في خانه المكافاه، انه بعد ما اخلص كل اشغالي وواجباتي العمليه والاجتماعيه وكل شيء، اعطي نفسي 2 إلى 3 ساعات وانا العب فيها مع اصدقائي او الكوميونتي او مجتمعي حق الجيمنج اللي انا احبه. طبعا قبل لا ننتقل لفقره بدر الرومانيستا، حابب اقدم تحيه كبيره للي غرز هذه البذره، لان اكتشفنا جانب جميل جدا بشخصيه بدر صالح. الله يخليك. انا اضم صوتي لصوتك 1,000,000%. الكلمه عندك الان يا جون. طيب خلينا نروح لفقره بدر الرومانيستا. بعد ما تعرفنا على بدر صالح الإعلامي واليوتيوبر وحياتك الشخصية والعملية، الآن إحنا خلينا نروح مع مشاهدينا لجانب آخر من شخصية بدر، وهو جانب مميز أيضا، كونك أحد المتابعين القدامى لنادي روما وأحد المشجعين كذلك القدامى لنادي روما. فحابب تكلمني في البداية عن كيف بدأت علاقتك مع النادي، كيف تعرفت على النادي، بدأت بمتابعة المباريات وصولا إلى أنك تتابع مباراة الفريق أو مباريات الفريق من أرض الملعب. حدثني عن هذه الحكاية حتى لو كانت بشكل موجز، خلينا نتعرف عليها إلى جانب مشاهدينا. يعني بالتفصيل كيف شجعت روما؟ ما في البدايات حاول انك تعطيني البدايات. حلو. انا في البدايه كنت اشجع الفريق اللي يلعب فيه لاعب انا احبه. فكنت احب لاعب اسمه ريفالدو، اكيد تعرفوه صح؟ كان يلعب في برشلونه هذا الشخص. فبالتالي كنت اشجع برشلونه عشان اتفرج على ريفالدو هذا، لان انا وقتها كنت مره انحف واحد يلعب كوره، كنت مره نحيف، هو نحيف زيي، فحسيت انه احنا نحاف، احنا نفهم بعض. هذيك فتره كنت اتفرج على ريفالدو وكان لعبه حلو. واياميها كان عندي اكسس لمباريات برشلونه، لانه كان دائما بيحط مباريات ريال مدريد وبرشلونه في MBC 1 زمان لو تفتكر ايام الشامبيونز ليج اعتقد. فاعادات ماني فاكر كانت اعادات ولا ماني فاكر، كنت صغير جدا. بس في اشياء معينه او شيء مواقف معينه عديت فيها وانا صغير خلتني اميل الى روما من فتره لفتره. واحد، اكتشفت توتي من وانا صغير، واكتشاف التوتي كان تقريبا عن طريق مباراه. كنا قاعدين في كافيه
وكانت شغاله مباراه، وكان وقتها توتي قاعد يلعب، والكافيه كله جالسين يمدحوا هذا اللاعب الجديد اللي ممكن يفوز على، ممكن يسجل هدف على اي فريق، ممكن يسحب اي لاعب، ممكن يفوز كل مباراه بسببه. كلهم قاعدين الكافيه كله، وانا يعني قاعد اسمعهم واتفرج على توتي. فعشقت. وهذيك الفتره لسه ما عندي نادي، انا كنت اشجع مجرد فريق الاتحاد السعودي، وانا مستعد اشجع اي فريق، لسه انا قابل وميال اني اشجع فريق عن طريق لاعب. بعدين كنا نجتمع احنا والاصدقاء، وكل احد كان ما في اثنين يشجعوا فريق واحد، كل احد يشجع فريق، وكل احد يقول فريقي افضل، انا فريقي احسن من فريقك، انا فريقي مره كويس، انا فريقي احسن. وحسيت ان كل الفرق محجوزه، وافتكرت وقتها روما وتوتي، قلت لهم انا روما، في احد يشجع هذا الفريق؟ وكل ما كانوا يقولوا لي في احد شجع فريق زي كذا، يا شيخ بالله ما في الا توتي. وقتها لسه كانت البدايات، كل ما كانوا يعايبوا على اختياري كل ما تمسكت اكثر بالفريق، كل ما كانوا يعايبوا على الاختيار كل ما تمسكت اكثر بالفريق. فمن فتره يوم بعد يوم بنلعب مثلا الدوري الياباني فيفا ولا اي شيء، اختار روما، وانا اختار روما بتعرف على الفرق كلها، وانا بختار روما بلعب بتوتي، الاقي توتي كذا انسيابي وكل شوطه هدف، وانا قاعد احبه في كل مكان، قاعد يحببني فيه في كل، بلعب بلاي ستيشن احبه، بتفرج على التلفزيون احبه، بجلس مع الناس يمدحوه. فحسيت هذا هو الفريق اللي انا ابغى اشجعه. فاول ما شجعته اخذ الدوري وقتها، السنه اللي بعدها اخذ الدوري 2001 صحيح 2001. وبعدها ما عاد شفت اي دوري، ولا شفت ما شفت كم كاس ولا 2 سوبر بس ايطالي بس، هذا اللي بعده. بس من بعد ما اخذ الدوري روما حسيت انه تعرف هذا هو الفريق اللي خلاص. باتستوتا كنت احبه، هو في فيورنتينا وقتها كان يلعب صحيح، وكنت برضه روي كوستا كنت اعشقه. بس باتستوتا لما راح روما وجاء يلعب جنب توتي، كان بالنسبه لي كان حلم البازل اكتملت عندك، حلم يعني. الصورة كانت لثنائي رهيب. فاهم؟ كنت اعشق باتستوتا واعشق توتي في فتره معينه وانا صغير. تعرف لما تدمج لي كانك تقول لي تدمج لي، تعرف انا حخلي ميسي مثلا ورونالدو يلعبوا مع بعض في فريق واحد كذا، كانك تقول لي. فانا لما تحب لاعبين مره زي مثلا ميسي ورونالدينو، كان اذا لعبوا مع بعض في فتره معينه او سنه من السنوات المعينه، هذه تقريبا كانت الشيء اللي خلاني احب روما، اللي هو حقق لي احد احلامي، انه اثنين من احسن لعيبه احبهم في حياتي يلعبوا فيها مع بعض. طبعا بعدها ريال مدريد خربها، جاب زيدان وجاب بيكام وجاب، بس حسيت تعرف هذاك يعني هذاك قاعد يلعب لعبه ثانيه يعني. بس وقتها روما استمريت على روما. ايوه خلص تمسكت. ايوه في شيء اللي خلاني اتمسك اكثر بروما، هو كل ما اتابع روما وجمهور روما، وكل ما اتابع واتعمق اكثر، الاقي في عاطفه ما حصلها في الفرق اخرى، خاصه انت وانت صغير في العمر شويتين، تحس ان العاطفه دي تلمسك اكثر. تحس ان انت اصلا انت وانت مراهق ولا انت في الشباب مشاعرك جياشه، ففريق روما يحرك لك المشاعر. تعرف يخسر الدوري بطريقه جدا مهينه، والجمهور ما يترك الملعب ويجلس يشجع لين بكره الصبح، حاجات كذا مجنونه مستحيل تشوفها في اي فريق ثاني. فهذه الحركات او هذه المواقف تخليني اتمسك بالنادي اكثر واشجع لين هذا اليوم. صحيح. طيب بما انه يعني اخذنا هذا الجانب في البدايات، خليني برضو اتعرف على اول مباراه حضرتك تابعتها لروما من الملعب، من نعم. المدرجات. اتوقع انك تذكرها. اذكر لي المباراه واذكر لي الكواليس، المشاعر كيف كانت مع اول دخولك لهذه المباراه. عرف المشاهدين على هذه التجربه. يعني انا فرجت على روما كانت مباراه وديه مع الاهلي المصري، يلعبوها في العين، وبالصدفه كنت وقتها في دبي، كنت ساكن في دبي. ولما عرفت
انه روما حيلعب في العين، قررت انه هذا راح حيرجع. كمل السمع موجود. كمل كابتن. كلمت مؤمن صديقي، قلت له مالك جاي على دبي؟ احنا بنروح، انا حروح اتفرج، ما تجي معي؟ ما بروح لحالي. اخذ تذكره وجاني، ورحنا وقتها الملعب. تقريبا هذه ثاني مره اروح فيها الملعب، اول مره رحت للاتحاد وهي ثاني مره اروح فيها الملعب. كنا يمكن 6 أنفار في الملعب لابسين روما، والملعب كله لابس الاهلي وشجع الاهلي وجنان جنان جنان. الجمهور الاهلي تقريبا هو اللي فاز بالمباراه، ما كان وقتها الفريق نفسه. وبس احنا كنا يعني قليلين جدا. قابلت فيها نصوحي، قابلت فيها كثير من الرومويه الرهيبين. واللحظه اللي دخلوا فيها اللعيبه، هذه اللحظه اللي انا ما صدقت نفسي وقتها، لانه يعني دي روسي وتوتي محمد صلاح وكل اللعيبه اللي احبهم ينزلوا ورا بعض، يمشوا كده جنب بعض قدامي كده، كانوا عرض ازياء بالنسبه لي عشاني. احساس غريب ما اعرف كيف اشرح لك، هو بس كان احساس عظيم. مع انه روما خسر في هذيك المباراه، اعتقد حتى زيكو كان يلعب معاهم، اتذكر الا حتى زيكو صحيح. وعلى فكره زيكو حجمه جدا اكبر بكثير من التلفزيون، لازم تعرفوا شيء. زيكو حجمه جدا كبير يا جماعه، ما شاء الله طول القامه الفارع، جمل ما شاء الله ما شاء الله. تعرف لما يسموه ناقه، والله فعلا ما شاء الله ما شاء الله. لما دخل الملعب والله انا تفاجأت الصراحه. فكان يعني حجمه فاجأني. كان الاحساس غريب. اول مره ناس طول عمرك تتفرج عليهم في التلفزيون، تتفرج بينك وبينه حاجز الشاشه، هذا فجأة الحاجز هذا انشال. الآن في الحياة الواقعية أصبحت المسألة. وبعدين أنا قلت أبو مكة، صرخت. بينيتش حتى كان يلعب وقتها مع روما، قلت أبو مكة، وابتسم محمد صلاح. ابتسم لي. كان إحساس رهيب، ما أدري كيف أقول لك. حتى نصوحي وقتها قال ابتسم. كان ما أدري كيف، يعني كنت طفل، رجعت طفل ثاني. يعني ما كان عمري صغير، كان عمري 33 سنة، ولكن كان الإحساس كأني طفل. تمنيت اني تكون المباراه اللي انا اتفرج عليها في روما بين جمهور روما الحقيقي، كورفاسود او بجانب الكورفاسود. ما بكون في وسط الكورفاسود، انا خاف ممكن انضرب، ما اعرف ليش بنضرب، بس حسيت اني ممكن لانهم جدا عاطفيين زياده على اللزوم، يمكن اقول كلمه ما اعرف انها غلط يضربوني، بس احس انه التجربه هذا بس لا يستنقص ابدا من التجربه العظيمه اللي انا صراحه عشتها في هذاك اليوم مع خسارة روما. على فكرة خرجت وأنا مبسوط جدا. هي بالعكس، هي التجربة بالنسبة لعشاق روما يمكن كثار مثل أستاذ بدر تواجدوا في الملعب لأول مرة في حياتهم. يمكن المباراة حتى كانت ودية أو مباراة يمكن في الدوري، ممكن في بعض الأحيان مباريات لروما في الدوري ما إلها يعني ذاك التأثير، ممكن تكون تحصيل حاصل، ممكن حتى النتيجة حتى بالنسبة للبعض آخر شيء يفكرون فيه، لأنه اللحظة اللي تفكر فيها تشاهد المعشوقة، هذا شيء استثنائي. جمهور روما دائما معروف بهذا الشغف، بهذا الحب المجنون اللي هو ربما حتى توارثوا هذا الوفاء لهذا النادي بكل تفاصيله، بكل ألوان شعاراته، حتى أهازيجه في بعض الأحيان. يمكن وإحنا نتفرج عليهم في يعني عبر الأونلاين أو حتى عبر الشاشات، دائما نحاول نردد، نحاول مع هذه الأنغام، مع هذه الأهازيج، التصفيقات، الحماس الرهيب طول المباراة، أمر استثنائي جدا. وخليني بما أنه على سيرة الجانب الاستثنائي، الموسم المنقضي روما حقق إنجاز استثنائي بتتويجه ببطولة أوروبية أولى رسمية في تاريخ النادي، وهي بطولة دوري المؤتمرات أو بطولة الكونفرنس كما تسمى بالمسمى الآخر. روما هو أول بطل في تاريخ هذه البطولة، أول بطولة أوروبية
النادي يحققها تحت رئاسة دان فريدكن الرئيس الذي أصبح القديم الجديد بالفعل. تحيات لدان فريدكن. إنجاز استثنائي أستاذ بدر. أتوقع أنك عشت مثل كل الرومانيستا، يمكن ما كنت متواجد في أرض الملعب، لكن خلف الشاشة أكيد كان في مشاعر، كان في تفاصيل كثيرة عشتها كمشجع رومانيستا. يمكن لاحقا من خلال منصات التواصل كان في نوع من التواصل بيننا، عرفنا كيف كانت مشاعرك عن المباراة، لكن حابين تعيشنا هذه التجربة كذلك، تحدثنا عنها. أول نهائي أوروبي نتواجد فيه وكذلك نحقق البطولة أمام فاينورد. تحدثني عن هذه الحكاية الجميلة اللي اكتملت بحمل بطولة كأس الكونفرنس. يعني شوف، أول شيء يعني باختصار، شوف مورينيو إيش كان يسوي هذا بالضبط. إيش كان يسوي لما تأهلنا وبيكي مورينيو، لما تأهلنا النهائي وبيكي مورينيو، هذا كان مشاعر، هذا كانت مشاعري 100%. يعني ما أعرف كيف مورينيو فجأة صار روماوي أكثر مني، مع أني أنا بشجع روما، أنا متأكد إني بشجع روما قبله بالسنين الكثيرة جدا، ولكن فجأة مشاعره، هذا الشخص الجياشة، العاطفة الكبيرة اللي تناسبت تماما مع عاطفة هذا الفريق. أتوقع ما في فريق عنده عاطفة أكثر من روما، خاصة في إيطاليا. هذه تقريبا كانت مشاعري. أنا أول ما صفر الحكم كان صار في فراغ استجواب. هل فعلا لحظة، هل في شيء حيصير بعد شوية يخليني ما أفرح عادي، لأني ماني متعود على الفرح. طبعا عادي انبسط، خلاص احنا كده ابطال، خلصنا ولا لا؟ والله لانه ما ادري كيف اقول لك، ماني قادر استوعب. اول تغريده كتبت لحظه خليني استوعب لحظه بس، والله كنت من جد احتاج استوعب، لانه اول مره. لازم تحط في بالك ان انا متعود على الغم مع روما، ومع ذلك عشقي لهذا النادي يزداد. ما عندي مشكله ننغم سوا عادي، امشي معاك لين نهايه الطريق، حتى ولو ما فزنا ولا مره انا حمشي معاك لنهايه الطريق. هذه شعارات الكورفا، انه في الخساره قبل الفوز احنا مع الفريق، وكلنا كمشجعين مع الفريق ايا كانت النتيجه، لكن يوم النهائي فعليا احنا كان في لحظه اللي هو استغراب، لحظه ربما توقف فيها الزمن بنا، انه هل توجنا فعلا ببطوله؟ تستهبلوا علينا؟ لا 14 سنه غياب. لا بالعكس، طبعا للعلم هذا هو شعور الكل. انا واحد من الناس كنت اسمع بمصطلح تنفس الصعداء، ما افتهمت معناه الا من صفر الحكم. ما عرفت شو اعمل صراحه، يعني حالي من حالك استاذ بدر، ما عرفت شو اعمل، ما عرفت شلون افرح. منتظر انه راح يجي علينا هدف دقيقه 93 كلش عادي فعلا. انا هذا اللي كنت احس انه حيجي الحكم يقول يا جماعه تعرف ما ينفع روما ياخذ دوري، خلينا نلعب كمان شوط زياده. حاسس في شيء زي كذا بدون مبالغه، لانه يعني خاصه ومورينيو هو مدربنا في الدوري، واجهنا اشياء زي كذا على فكره، اللي هو مثلا نجيب هدف ونفرح بالهدف وكل شيء، بعدين الحكم بعد 15 دقيقه يرجع يقول ابغى اشوف الفار، ويروح يشوف الفار يكنسل الهدف. قد صارت معانا حتى لدرجه انه زانيولو خرج فيها كارت احمر. في دي الحركات بتصير، لا تلوموني ان انا كذا سويت، ترى بتصير لنا دي الحركات طول الوقت 100%. الغم جاي ورانا، ما اعرف انا السبب، ولا انا بديت شويتين اروح اشجع فريق ثاني عشان يمكن انا السبب، انا اللي جايب لروما الحظ السيء ولا لا، لانه انا من يوم ما شجعت روما ما حد جاب دوري، فحسيت انه وقتها. وبعدين بعد ما خلاص استوعبت فزنا، كيف افرح؟ ما اعرف كيف افرح. رحت سالت صاحبي مدريدي ما شاء الله، قلت له اسمع انت لما تاخذ شامبيونز كيف تفرحوا؟ قال لي غرد. قلت له لمتى؟ او كذا اتكلم يا عمي اسبوع كامل ما حد والله. وجلست اغرد اسبوع كامل. المشكله انك يعني رايح لمدريدي
اللي هو في الموسم اللي الفريق يعني تحياتنا لكل المدريديه حبايبنا طبعا من دون اي استنقاص، لكن للمزح فقط، انه في الموسم العادي جدا للفريق، بطولة الكاس، السوبر، ممكن حتى واحنا يعني في أسوأ مواسمنا نجيب دوري او تشامبيونز، يعني اذا مشت الامور يعني ربنا نفخ بالصوره اقل تقدير. اذا ما زبط الدوري، يعني هم يبوا الدوري، اذا ما زبط الدوري خلاص نجيب الشامبيونز في طريقنا. ما شاء الله يعني، ما شاء الله ما شاء الله يعني. الله يرزقنا. امين امين. الله يرزقنا من جد، الله يرزقنا. حسيت هو الشخص المناسب اللي اساله، فاهم؟ هو اللي خلاص تعود على الفرحه. فهو فكلمته قال لي اسمع، غرد لين بكره، غرد اسبوع كامل ما حد حيكلمك، مالك صراحه. وهذا اللي سويته، قعدت اغرد، اسوي ريتويت، افرح مع الناس، قعدت اسبوع كامل افرح. وصراحه كانت لحظه بالنسبه لي تاريخيه جدا. يعني انا الى الان هذا الخلفيه حق جوالي، نعم، الجريني الحب شايل الكاس، ما هي هذه خلفيه الجوال. اذكر نفسي ان هذا فريق اخذ كاس. انت بطل اوروبي، لا تنسى انت بطل اوروبي. يمكن ناسي، فاهم؟ صحيح. خليني بما انه يعني عشنا لحظه استثنائيه بتتويج روما ببطوله الكونفرنس، لكن ايضا خليني اسالك تحديدا بشكل ادق، ما بين اول موسم لمورينيو مع روما، الموسم الاول الحقيقي لدان فريدكن كرئيس فعلي لنادي روما يقوم بانتداب مدرب عالمي، حالة من الانفصام صابت الوسط الإعلامي الكروي والرياضي، أنه مورينيو في روما، مورينيو يدخل الأجواء مباشرة، يصبح وكأنه هو كابو الكورفا سود، يصبح هو من يأمر وينهي، وفي نفس الوقت أيضا من جانب آخر هو مثل قائد الأوركسترا. الكورفا سود إذا توقفت عن الهتاف قليلا، مورينيو هو الذي يعيد مرة أخرى لإشعال الأجواء، سواء كان بتصريح، سواء كان بتأجيج العواطف، سواء كان بزيادة اللحمة حول هذا الفريق، خصوصا وأنه روما كان يتمتع بفريق شاب، فريق أغلبه من اللاعبين الشباب، ما في لاعبين متوجين ببطولات أوروبية كثيرة أو لاعبين عاشوا تجربة الكونفرنس. ما بين الموسم الأول لمورينيو وما نتطلع له كرومانيستا في الموسم الثاني الآن، مع بقاء مورينيو، انتداب ديبالا، وربما أسامي أخرى، لازلنا لم ننتهي من سوق الانتقالات، توقعات بدر صالح، ما بين النظرة اللي شاهدناها على الفريق في السنة الأولى لمورينيو وما بين النظرة المستقبلية لتوقعاتك للموسم الثاني لروما مورينيو. يعني أول شيء الموسم اللي فات، الكلام اللي أنت قلته ما أعتقد أقدر أقول أحسن من كذا صراحة. مورينيو بالضبط زي اللي أنت قلته، بشكل غريب جدا، مو غريب سبيشال وان، ما في شيء غريب عليه، لكن بشكل مبهر. كيف دخل في أجواء، لأنه أغلب المدربين بعد ما يخرج من روما دائما يشتكي من البيئة الصعبة اللي موجودة في روما. صحيح. هذا المدرب دخل ومسك البيئة الصعبة دي وحطها في صالحه، وهذا شيء مبهر. يعني ايوه، اذا في احد حيسوي كذا هو اكيد حيكون مورينيو، يعني او احد بحجم اسم مورينيو. ولكن لا يزال الموضوع مبهر، لان انا في حياتي تفرجت على كل المدربين اللي عدوا من يوم ما انا اتفرج على روما، كل المدربين بيعانوا يعني بشكل جدا كبير مع الجمهور، مع يغير تشكيلتك. الاعلام لازم تحط بالك انه ما ذكرت الاعلام قد ايش سلبي جدا تجاه روما. صحيح. يعني ماخذين الشماعه حق الفضايح، اي خبر سلبي ولا اي فضيحه ولا اي، ويخترعوا اشياء، فاهم؟ اللي هو زي ما انتم متعودين من فريق روما حيسوي الشيء السيء هذا. الاعلام جدا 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 توجهه سلبي مع روما لسبب ما اعرف ليش السبب. الامور الداخليه هذه ما اعرف كيف ايش قاعده تصير في الاعلام، ولكن هذه اول شيء سواه مورينيو، وقف في وجه الاعلام، خرب مؤتمرات صحفيه، خربها. يمسك ورقه يكتب
اول سؤال هو حيكون عن سانيولو، ثاني سؤال عن مدريد، بعدين يقول شفتوا هذا ورقه كتبتها اول عشان اعرف انكم انتم مليون في المية مجنون يا مجنون مليون يا في المية. مجنون يا مجنون. مليون انت في ليه كده المية. بتسوي؟ انت ليه كده قد كده مورينيو؟ يعني مره مورينيو قاعد يصير صحيح. مره مورينيو في روما، فاهم؟ صحيح. مو يعني انا ما انا مسلم نفسي لمورينيو، ايش يبغى يسوي انا معاه. انت ايش تبغى تسحب على كل البطولات عشان تفوز بالكاس؟ انا ما عندي مشكله، انا ابغى كاس. انت تبغى الدوري وتبغى نخسر في كل، انا معاك. مورينيو انت ايش تبغى تسوي؟ لان انا ما قد شفت مدرب يمسك روما اللي روما، بيئه روما عباره عن اشواك، يمسكها كذا وينتف الاشواك كذا ويمسكها ويحضنها بالطريقه هذه. انا ما عمري شفت مدرب يسوي بالشكل هذا. وانا البعض يلقب روما بجنة الشوك بدر، فعليا يعني هي جنة تفاصيلها، لكن هي فعليا فيها من الاشواك ومن الالسنه والاقلام الاعلاميه اللي كانت تضغط لسنوات طويله على النادي. من يتذكر ما في ولا مدرب فائز دخل روما وخرج منها كمدرب مرفوع الراس. مورينيو من لحظه وصوله وهو مرفوع الراس وسط كل هذا الضغط الرهيب من الاعلام، من المواقع الالكترونيه، القنوات الاعلاميه، الكل مصدوم بمورينيو. كيف قبلت بروما؟ قال لهم نحن سنبني روما من الصفر. بالضبط. وحط في بالك مورينيو اصلا هو جاي من توتنهام، عنده ضغوطاته الخاصه فيه. صحيح. اللي هو مدرب منتهي. عندك جمهور من اكبر دواري العالم، اذا لم يكن اكبر دوري في العالم الدوري الانجليزي. حط مورينيو في خانه المدربين المنتهين اللي ما يعطينا اكثر، ما حيقدر يعطينا اكثر من كذا، زي رافا بنيتيز ولا صحيح. زي هذا. حاطط مورينيو في هذيك الخانه. فهو رايح هناك مدرب منتهي في فريق مستحيل ما يقدر يفوز، فريق وضيع زي ما البعض يقول، ويخسأ الخاسئون طبعا، لان سكتناهم. وبيئه فيها الكثير من اسمه ده الاجواء المشحونه، في ضغط، في اجواء مشحونه. صحيح. انا متوقعت انفجار، وفعلا في ناس انفجرت، في ناس في تويتر انفجرت، ماتت على نفسها. صحيح. في بدايه الدوري ابراهام مورينيو وزعلانين من كل شيء قاعد يصير. وانا دخلت كذا كان فيها وقتها مساحه، كتبت ناس قاعده تفضفض، ما اعرف ليش، على اساس انه السنوات اللي فاتت كنا يعني قاعدين بنجيب دواري 5 دواري في الموسم، ماني فاهم. فدخلت قلت لهم ايش قاعدين تسوي يا جماعه؟ اصبروا انت اول مره في حياتك تجيب مدرب فائز، اول مره في حياتك تجيب مدرب يعرف يفوز. استنى عليه، احنا صبرنا على أسوأ منه بكثير، لما نصبر على هذا؟ مدرب هاي بروفايل لاول مره في تاريخ النادي، فاهم يعني؟ من ناحيه اعلاميه، بس من ناحيه اعلاميه انت قاعد تفوز، بس من ناحيه اعلاميه. اول حرب خاضها مورينيو الحرب الاعلاميه، حتى تفاجأ قال يا جماعه انا ماني فاهم ليش روما مكروهه كده في الاعلام، يعني ماني فاهم يا جماعه، هدوا شويتين. واجههم مواجهه جدا قويه شرسه جدا، انا تابعتها بكل تفاصيلها، خاصه نوجه تحيه لافضل مغرد روماوي فيرو روما. تحياتنا له، تحياتي الشخص العظيم هذا، وهو متابع وانا متابع معاه، يعني هو جالس يترجم شو اسمه هذا المؤتمرات الصحفيه. نعم. وانا متحمس. ايوه يا شيخ، ايوه يا مورينيو، ايوه فوز عليه، فاز او مورينيو لما فاز على الصحافه او الاعلام، انا تقريبا هو فاز بكل شيء ثاني، لانه فاز الفوز في روما خارج الملعب ربما كداخل الملعب. بالضبط تقريبا. الموسم الجاي انا ما اعرف الصراحه، انا توقعاتي انا لسه مبسوط بالبطوله، واذا كان موسم صفري اقولها من قلبي. اول موسم من 14 سنه ندخله كابطال لبطوله، فالتوقعات انه هل فعلا سقف الطموحات سيرتفع اكثر مع اماني بالعوده مجددا الى دوري الابطال، الى سباق دوري الابطال والتوب فور؟ تتوقع هذا الشيء؟ ايوه ولا ايوه ولا ايوه ممكن، لانه مورينيو جاب لنا البطوله اول موسم درب في روما، وما هي بطوله هينه، بطوله اوروبيه، واللي واجهناهم يعني ما هم فرق ضعيفه كانت.
ولكن مورينيو او قصدي روما السنه الجايه ما هي نفس روما السنه اللي فاتت. حط في بالك انه في كم لاعب قد ما ينفجر بسبب انه هذا اول موسم ليه ولازم يتاقلم مع الفريق. لسه لازم يعني شوف كيف زانيولو جالس يحاول يتاقلم انه هو ما يكون نجم الفريق حاليا او الموسم اللي فات كان قاعد يحاول يتاقلم او احيانا يرفض انه هو مو نجم الفريق الاول وبيسوي حركات وبيخرج عن النص احيانا وبيزعل منه مورينيو بس ما بيقول للصحافه. هذه الحركات قد تشوف منها شويتين في الموسم هذا توقعاتي. نشوف كم حركه نشوف رفض من لاعب انه ما يبي يلعب في هذه الخانه او رفض انه هو يبي يلعب حر. ما اعرف يعني ما اقدر اقول لك التفاصيل بس حاسس انه في الكثير من الشغل يحتاج يسويه مورينيو هذا الموسم من ناحيه داخليه قبل لا يواجه فيها الخصوم وتشبه الموسم اللي فات. احس ما في احنا ما احنا منتقلين يعني شوف مثلا ريال مدريد نفس الفريق لهم 10 سنين في استقرار واضح. يعني الفريق لما يلعب ريال مدريد يلعب كانهم يعني بيتمرنوا لانهم حافظين بعض خلاص. مودريتش توم كروز باقي شويتين يعني يتزوجوا من كثر ما هم حافظين بعض والله ومع بنزيما مع فاهمين بعض مره. هذا يسموه استقرار كروي رهيب جدا. يعني انا مو ماني مشجع لريال مدريد في افكار حافظيها ومتشربين من الاساس. يعني كل لاعبي الفريق او معظمهم اللي هم من الجيل الاستثنائي اللي حقق ثلاثيه الابطال ولا زال لحد الان مستمر مع الفريق حتى الان. بالضبط. هذا ما هي موجوده مع روما وما راح يكون الموسم الجاي وممكن نشوف منه نشوف منه يعني ايش يسموها خلينا نسميها لمحات. ممكن أوكي. الموسم اللي بعده مو الموسم اللي بعده نشوف منها لمحات. لكن مع مورينيو ما في شيء مستحيل. فجأة ممكن تحصل فريق متماسك. مورينيو قدم أوراق الاعتماد سلفا يعني مع الموسم الأول اللي ما كان أحد متوقع أنه يحقق روما فيه أي تتويج مع جوزيه مورينيو. بالضبط. يعني مورينيو كل ماله قاعد يبهرني ويمكن يبهرني. يمكن فجأة في فريق متناغم ديبالا بيعطي 1-2 مع ابراهام وبيزود ما اعرف يمكن فجأة يتأقلم الفريق فيه مع بعض بطريقة رهيبة. يعني احنا معتمدين على عاملين، التوفيق بالمقام الأول أكيد وعامل المفاجأة من وجهة نظرك أنه ممكن هو اللي يجعل روما يتوج ببطولة الموسم المقبل أو يصل للأبطال الموسم المقبل. نعم هذا أنا رأيي. ومورينيو عنده وعدنا بعد 3 مواسم تعالوا كلموني تعالوا لوموني بعد 3 مواسم. فإذا الموسم اللي فات ما جاب بطولة وهذا الموسم ما راح يجيب بطولة والموسم اللي بعده ما جاب ولا بطولة كلها مواسم صفرية أنا ما راح أزعل من مورينيو. لأنه بني آدم واضح. ادوني 3 سنين 3 مواسم وبعدها تعالوا كلموني. من أول موسم جبنا البطولة يعني من أول موسم جبنا البطولة يعني متى تبغى أكلمك يا وحش؟ متى تبغى أكلمك يا كبير؟ طيب خليني بما أنه تقريبا حلقتنا شارفت على النهاية أنا حابب أخذ منك رسالتين نختم فيهم هذه الحلقة. الرسالة الأولى وأحب أنك تجاوبني عليها بعدين أسألك على الثانية. الرسالة الأولى حابب أنك توجه كلمة لجمهور روما العربي سواء فيما يخص النادي في العموم، الإدارة الحالية، سقف التطلعات، الطموحات الكبيرة. ماذا يقول بدر صالح كرومانيستا للرومانيستا العرب في كل مكان؟ أول شيء السلام عليكم ورحمة الله جمهور روما الرهيب العظيم. شكرا ان انتم لسه لين موجودين ولسه بتشجعوا هذا الفريق. هذا يدل على ان انتم ناس ما في منكم ما في. انتم قليلين لسبب عشانكم ارهب ناس يشجعوا كوره. حطوا بالكم هذا الشيء. والشيء الثاني احب اقول لك اخيرا للمره الاولى تفائل. للمره الاولى في حياتك من يوم ما انت تشجع روما احب اقول لك الان تفائل. اي خبر تسمعه فينالدوم جاي
تفائل. ديبالا ممكن يجي، تفائل. ممكن نجيب دوري، تفائل. اذا في وقت حنتفائل فيه بانه روما حيحقق اشياء، انك تسمع اخبار سعيده عن روما، هذا هو الوقت المناسب. هذا الوقت اللي ممكن ينفع تتفائل فيه، لانه زمان كنا نتفائل وبعدها يجينا احباط جدا شديد. الان بنتفائل وبنفرح بعدها، فهذا الوقت المناسب للتفاؤل وبس. هذا اللي عندي. اذا الرساله الاولى لبدر صالح للرومانيستا انه تفائلوا بالخير تجدوه. نعم. رساله الى لورا المغرده حقت روما، هذه الاكبر متشائمه في التاريخ. روما، فريق روما. هو المشكله انه الرومانيستا اصلا صار عندهم تطبع بهذه السلبيه او التشاؤم، بس من باب انه ياخذوها كتعويذه او مزح، انه بعدين راح نشوف الحلو، لانه شافوا الحلو بعدين مع جوزيه مورينيو. سيف، عندك كنت حابب تسوي اضافه او مداخله؟ انا حابب اخذ الرساله الثانيه من استاذ بدر، طبعا مع كامل النجاحات اللي حققتها بكل المجالات، الاعلام والتمثيل والجيمنج، فحابب تعطيني نصيحه لكل من يحب ان يدخل بهاي المجالات. نصيحه للي يحب يدخل مجال الاعلام، نصيحه للي يحب يدخل مجال الجيمنج، التمثيل، اليوتيوب، نصيحه شامله من استاذ بدر. شوف، هي 3 أشياء مهمة لازم تحطها ببالك. الشيء الأول الأهم اللي هو طور من نفسك. لا تعتقد أن أنت أفهم واحد أو أنت ما أنت محتاج تتطور. لازم تتطور. كيف تتطور؟ مع تتفرج فيديو في اليوتيوب، ايش تبغى تخش، تبغى تمثل، تبغى تسوي فيديوهات يوتيوب، تبغى تعمل بث، تبغى طور، دائما طور. لا تقعد في نفس معرفتك الحاليه دائما معرفه ناقصه. لازم تقرا او تبحث او تستطلع. صدقني دائما في مجال للتطور، دائما في مجال للتطور، ودائما التطور مستحيل يرجعك وراء، دائما يوديك الى الامام. وهذا يعني معلومه تروح من الناس مره كثير، يعتقد انه هو كذا كويس، كذا تمام، انا اعرف كل شيء، انا مستعد الحين اقول للناس ايش المفروض يسووا. لا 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 لا، قول للناس ايش يسووا، قول للناس ايش انت عرفت الى الان، بس هذا مو معناته ان انت تعرف كل شيء، يمديك تعرف اكثر. هذا الشيء الاول. الشيء الثاني، اذا انت بديت حاجه اذا انت بديت تجربه ابداها وكملها لين النهايه، حتى ولو شكلها بايخ في البدايه او شكلها محبط في البدايه، او حتى مو في البدايه بس لو انت كملت مشوار مره طويل وحاسس بالملل وحاسس ان انت محبط وما في اي امل، بس طالع في التجربه. هل التجربه كامله؟ هل لسه في اشياء لازم تسويها عشان تقول والله سويت التجربه كامله؟ سوي التجربه لين النهايه، كمل التجربه. حط لنفسك هدف. انا ابغى اسوي مثلا انزل 20 فيديو، ال20 فيديو هذه اذا ما جت هذا الرقم يصير انا ما ضبط. حط لنفسك هذه الارقام، حط لنفسك هذه الاهداف، بس كملها لين النهايه. والشيء الثالث والاهم اللي هي الاستمراريه. انت اذا انت مستعد تنزل فيديو او تعمل فيديو او اذا انت حاططها في مكان ان انت تبغى تحترف هذا الشيء، تحط في بالك ان انت لازم تحط كل وقتك فيه، تستمر فيه استمرار بشكل يعني انا اخر واحد يتكلم عن هذا الموضوع، انا اكثر واحد يتقطع في تنزيل الفيديوهات، بس انا عندي ظروفي الخاصه. بس لا تصير بدر صالح في بدر اليوتيوبي، هذا غلط. ما ينفع تسوي زي كذا. كون بدر صالح ايام يشلي، نعم سوي كذا. لما كان اذا انت حتنزل فيديو كل يوم، اذا انت حتمثل مسلسل كل سنه، اذا انت حتنزل بودكاست كل شهر، ما اعرف انت كيف وقتك، بس لا تعود الناس على شيء وتقطعهم. تبى تسرع البيس سرعه، بس لا تعود الناس على شيء وتقطعهم فجأة وتكتشف انه ما يمديك. اذا انت يمديك تنزل فيديو كل يوم لا توقف، نزل كل يوم. اذا انت يمديك تنزل فيديو كل شهر ما هي مشكلة، نزل فيديو كل شهر بس لا توقف. هذه تقريبا 3 نصائح اللي اهم نصائح انا بالنسبة لي تقريبا، وبقولها تقريبا لكل احد، واعتقد مهمة جدا انا شخصيا. رائعة ومثرية كالعادة من شخص حقيقة كان شامل في مسيرته، جمع ما بين الإعلام، في التلفاز، في اليوتيوب، الآن في البثوث المباشرة. دائما الإنسان يحاول يوصل إلى نقطة معينة، قد لا تكون نقطة الكمال، ولكن هو يحاول قدر المستطاع أنه يقترب منها، لكن من خلال الاستمرارية، الالتزام. يمكن حتى في
في راديو رومانو مع بدايتنا خلال أول موسم ذكرنا أيا كانت العيوب أيا كانت المعوقات بنبلش بنكمل. وكنا صراحة حتى مع المتابعين اللي متواجدين معنا عبر السوشيال ميديا في العموم وحتى على اليوتيوب، أنه أيا كان راديو رومانو محتوى راح نحاول أنه نقدمه بأفضل شكل وبأفضل صورة، ونحاول ما نقطع مع الناس. ولو قطعنا عن اليوتيوب موجودين كذلك عبر المنصات الأخرى، دائما موجودين سواء في البثوث المباشرة أو من خلال حوارياتنا مع المتابعين. على سيرة راديو رومانو، بدر صالح، آخر شيء طولنا عليك وطولنا كذلك على مشاهدينا. الله يسعدك. فعلا احنا كذلك والله، أنا لو مني مو حابب أنه أسكر الريكورد، لكن قبل ما نختم الحلقة ونودع مشاهدينا، رسالة من بدر صالح أخيرة لراديو رومانو، سواء في الأشخاص أو حتى كبرنامج في العموم، أيا كان اللي حابب أنك تطرح علينا الآن في هذه الرسالة، فالمايك عندك، تفضل. أول شيء أنا جدا استمتعت في هذه المقابلة، الأستاذ سيف والأستاذ جون مالك. سيف العبيدي أعتقد أن أنا قد قابلتك وتكلمت معك في تويتر، بس ما أعرفك شخصيا إلا الآن، وماني قادر أربط الأمور في بعض. جون يعني لنا صولات وجولات في تويتر مع بعض، وأنا جدا مستمتع صراحة معاكم في هذا المقابل. الأسئلة جدا لطيفة ولذيذة. أنا توقعت تلسيع اكثر، دائما ادخل مقابلات الاقي ناس بتحرجني. انا مره مبسوط وجدا مبتسم طول الوقت وقاعد. يمكن على المقابله الجايه يا بدر احسب حسابك. كويس انك قلت لي عشان ما اطلع معك. لا احنا حبينا تكون المساله يعني خفيفه لطيفه، مو بس عليك، حتى على المشاهدين والمستمعين حبايبنا في كل مكان. ان شاء الله تكون استمتعت. فالمايك عندك اذا لسه عندك شيء حابب انك تقوله. ايوه، والفكره جدا جميله. انا حطوني معاكم متابع لراديو رومان. اتمنى اني انا اقابل الرومانيستا اكثر واسمع عن حياتهم واسمع كيف شجعوا روما. هذه اشياء انا مهتم فيها شخصيا او مهتم ليها شخصيا. وشكرا على الفكره اللطيفه هذه، شكرا للمخرج، شكرا لجون طبعا شخصك الكريم، وسيف طبعا اكيد. وبس انا كذا حابدا اكرر كلامي. شكرا لك أستاذ بدر صالح على قبولك لدعوة البرنامج، قبول دعوة صوت الرومانيستا الأول راديو رومانو في أول مشاركة لك معنا، وإن شاء الله ما تكون المشاركة الأخيرة. لعل وعسى الفترة المقبلة تجمعنا ربما مناسبات أخرى ترعاها إلنا روما من خلال بطولات أو إنجازات. أيوة. بطولات أو إنجازات مستقبلية، أو حتى لو كانت مقابلات أيضا عامة، سواء كانت عن روما أو عنك أنت شخصيا. نتشرف دائما بوجودك معنا كرومانيستي، وكذلك كشخص متابع لنا. هذا شيء يسعدنا ويشرفنا. شكرا لك على قبول هذه الدعوة بدر صالح. أكيد. أسعدتنا أمانة، أسعدتنا بوجودك معنا. كذلك الشكر موصول لسيف العبيدي. سيف، شكرا لك على إعداد هذه الحلقة وكذلك على مساندتك لي في تقديمها. شكرا سيف. شكرا يا أستاذ على تلبية الدعوة. بصراحة شرف كبير لي شخصيا إنه حضرتك تكون متواجد ويانا بهذه الحلقة. أكيد شرف لي والله. الشكر ذلك لمخرجنا الحبيب أحمد كريم، الله يعطيه ألف عافية. وكذلك الشكر موصول لكل حبايبنا عشاق راديو رومانو في كل مكان، متابعي هذه الحلقة وصلوا لهذه الدقيقة ولهذه اللحظة معنا. نتمنى يا رب تكون هذه الحلقة نالت استحسانكم وإعجابكم، وإن شاء الله الحلقات المقبلة تكون كذلك وعلى مستوى أعلى وأعلى، مثل ما عودناكم دائما مع راديو رومانو صوت الرومانيستا الأول. أذكركم دائما في أنه بإمكانكم بزر اللايك والكومنت تدعمونا، بالإضافة إلى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى توصل لكم حلقاتنا أول بأول. لسه الحلقات الجاية أقوى وأقوى، خصوصا عن
نادي روما وعن موسم سوق الانتقالات وما إلى ذلك. في تفاصيل كثيرة راح نطرحها في الحلقات المقبلة، فلا تنسونا من دعمكم، ودائما انتظروا كل جديد من خلال صوت الرومانيستا الأول راديو رومانو. وكالعادة مثل ختامية كل حلقة، هذا جون مالك يحييكم بالإضافة إلى كل كادر العمل وضيفنا العزيز. خلوني أقول لكم Forza Roma per sempre, grazie a tutti, ciao ciao. E ci vai a abbracciare.